ملا لولو. تو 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 تو. ابو احمد وين رايح؟ هون عندي شغله. عندك شغله، كنت رايح هيك وبعدها بتلف هيك؟ روح سلينا يا زلمة، غير شي ملك. عم والله مالي مالي منيح جيت. وين تشرفنا هون؟ استرى اختك هو لتكفينا المسا. التورة التورة. ايش بك كلها بق شفه صغيرة؟ بق بق لك ايش؟ لحسة لحسة لحسة، هي تطعيم كل. لك ايش بك ما عم توصل عيب. بيدي بيدي بركة اكثر. اي ما بصير تكتر منها. ما عم نكتر كلها. ما بصير تكتر منها يا اخي. بخلين على القهوة والله عيب. مو بخلين على القهوة، بس بعرف بلاع قهوة. نعم يا زلمة. ايش شو ايش ايش مشاريع؟ شلون الشغل؟ الحمد لله ماشي حاله. الحمد لله كل حال. جوك شكرا. هون واقف عن الشغل. دور لك على شغل. والله فضيت. فضيت. ايش بك؟ فضت يا اخي فضت. كل اشتري لك قهوة يعني؟ ما خلص معي مصاري، انا بستناك تشتري لي قهوة؟ خلص ليش بخلان على القهوة يعني؟ الله يجزيك. بينت العربية. هالداية بس. بدك تساوي؟ داية. بدك تساوي؟ لحسة لحسة، التورة. مو التورة بإيدي بس، التورة إذا ما التورة لا ترضى. التورة خلص. التورة. عندي غاك صرعتنا بالقهوة. لك امسك عمال اظبطها.